عليكم. عليكم السلام. صب لنا وجبة ب 3000. مو تدلل. يلا حبيبي. تدلل، اصب لك مبدئيا التمن. التمن ما شاء الله، تمن درجه الدهن اولى. والحكاكه. ما شاء الله، لا لا، بدون حكاكه، عاشت ايدك. هاي التمن ما شاء الله. تحب فاصوليا؟ يلا فاصوليا. بسم الله. اطيب فاصوليا ممكن تاكلها. ما شاء الله. تفضل. عاشت ايدك. هسه شنو بعد نخلي لك؟ التبسي، انت شنو باقي؟ هسه راح نخلي لك التبسي. يلا. التبسي محبوب الجميع. ما شاء بس الله. شنو اليوم خلص. التبسي مال اهلنا. عليه اقبال حلو. الحمد لله. زين، هذا التبسي. عاشت ايدك. تفضل. وشنو بعد باقي؟ احط لك اياها مقبلات. وصمون همين. سعر هاي الوجبة كلها 3000 دينار. سعر الوجبة 3000. وين عنوانكم باربيل؟ عنواني دو side مناره، سوق اللنقه الجديد، بين عمارة ايوبي. يابا اهلا وسهلا بكل محافظات، اذا جيتوا الاربيل تعالوا جربوا اطيب وجبة.